فرحت بولد اختي ان شاء الله. المهم راه جاب معدل 16 91، رانا كاع فرحانين، عقبه كاع الوليدات. الحمد لله، نشكر ربي، نشكر والديا كاع اللي عاونوني نقرا، ونهدي الشكر كاع اللي عاونوني. الحمد لله. فرحانة بزاف، هذا حظ نجاح كبير، شغل عييت بزاف ومن بعد ديت ثمار نجاح، الحمد لله. اليوم راني فرحانة بزاف، جبت 11 76، فرحانة بزاف. الحمد لله ملي اليوم ربحت BEM، ونشكر والديا حق ما قروني وشكرا. راني فرحان بزاف. فرحت والديا وفرحت روحي. 17 30. انا كنت نتبع غير هنا في كلاسه في الدار شوية، ايوا وبعد ربي الولد تاعي الله غالب، الفرحة راني شكع قد الفرحة. الحمد لله اللي ربح. بنتي جابت 13 61. لا الحمد لله، ربي ينجحهم ان شاء الله، ربي يحفظ الاساتذة وربي ينجحهم للمستقبل ان شاء الله.